عارفين دايما فكرتنا عن البيوت المسكونة بتكون غلط، يعني بنفكرها دايما بيوت قديمة من أيام الإنجليز، ولا مثلا مقفولة ومهجورة بقالها زمن. بس الحقيقة المرعبة يا ملوك إن الرعب الحقيقي هو اللي بيحصل في شقة سوبر لوكس دهنها جديد ومنورة وساكن فيها شاب طبيعي زي وزيك. أصل المشكلة يعني أكيد مش في الحيطان، المشكلة الحقيقية التاريخ الأسود اللي المكان ده مخبيه. والنهاردة أنا جايب لكم حكاية شقة العبور. الحكاية دي وصلتني في رسالة من صاحبها، وهو بيقسم إن كل حرف فيها حقيقي وحصل. يا مساء الرعب يا ملوك الليل، عاملين إيه؟ وحشتوني جدا. أظن كده بدأت أنتظم تاني أهو، يعني محدش فيكو زعلان مني، فعلشان أنا كمان مزعلش منكو ما تأثروش معايا في اللايكات والاشتراكات، وكمان انزلوا سلموا عليا تحت في الكومنتات، هرد عليكوا واحد واحد. احنا كده كده اهل يعني. وبعد ما تعملوا كل ده اطلعوا على السرير كده وريحوا ظهركوا، طبعا بعد ما تهدوا النور وتلبسوا سماعاتكوا وتصلوا على النبي وتستعيذوا بالله، علشان اجمد قلبي واقول لكم بسم الله. فلنبدأ. الحكاية بدأت من سنة بالظبط، لما شاب مهندس ميكانيكا كان بيدور على شقة إيجار، وبالفعل قلب الدنيا لحد ما لقى لقطة العمر، شقة إيجار جديد في عمارة محترمة قوي في منطقة العبور. الشقة كانت متشطبة سوبر لوكس، وصاحب الشقة راجل كبير في السن وشكله بشوش جدا، وطلب إيجار رخيص من الشاب لدرجة تخليه شك. بس الراجل قال له يا ابني أنا ما يهمنيش الفلوس، أنا أهم حاجة عندي شقتي يسكنها حد ابن حلال ويحافظ عليها، وأهم حاجة ما تتقفلش. أحمد فرح جدا وصدق وما كدبش خبر، ونقل عفشه في ليلتها وسكن فيها. أول أسبوعين كانوا جنة، هدوء تام، الشقة مريحة كده والشمس منوراها من كل مكان، ونفسيا كان مستريح جامد. بس الأسبوع الثالث بدأت الدنيا تتقلب واحدة واحدة، وبدأت الحاجات اللي بتلعب في الدماغ تحصل. أحمد زي ما قلتلكوا عايش لوحده، ففي يوم في الأسبوع الثالث رجع من الشغل على بيته ودخل الحمام علشان يتوضى، ومن أول ما دخل الشقة المرة دي كانت خلاف كل مرة. قبضة في القلب، توتر، إحساس إنه مش لوحده في المكان، وكأن في حد بيراقبه، وكان خايف كأنه أول مرة يعيش لوحده. الخوف اللي حسه غريب ومش لاقيله تبرير، وده انعكس عليه وهو بيتوضى وخلاه يبص في مراية الحوض ويركز. ووقتها فعلا لمح حاجة غريبة، الفوطة اللي وراها على الغسالة كانت بتتحرك ببطء غريب لوحدها، كأن حد بيسحبها ببطء. فاتخض جامد ولف بسرعة، لقاها وقعت على الأرض. فبعد ما ركز شوية كده بدأ يهدي نفسه وقال ايه الهبل ده، عادي يعني، ممكن ما كنتش حاططها كويس فوقعت، انا حاسس بس اني مش كويس الفترة دي، قال لنفسه كده. والموضوع عدى فعلا، وقعد احمد كام يوم بعد الموضوع ده وكل شيء عادي. بس احساس القبضة وعدم الامان ده كان ما بيروحش ومش مريحه، لحد ما بعد كام يوم الموضوع اتطور. صحي الساعة 3 الفجر على صوت تزييق باب المطبخ، فقام مخضوض وما كانش عارف يعمل ايه. فبسرعة بص حواليه، لقى رجل كرسي خشب كانت مرمية في الأوضة عنده، فمسكها وطلع بالراحة وبرعب يبص. وصل للمطبخ كان ضلمة كحل وبابه مفتوح فعلا. فقبل ما يدخل قال مين اللي جوه؟ محدش رد، فشغل النور ودخل هجمة على المطبخ والحمام، وبرضه ملقاش حد فيهم. بس كان فيهم ريحة غريبة، ريحة بخور تقيلة قوي. فطلع جري من جوه، اكتشف ان الريحة مالية الشقة كلها. فبسرعة فتح الابواب والشبابيك وشغل المراوح، وما بقاش فاهم الريحة دي جت منين، هل مثلا من عند الجيران وجت من شباك المسقط ولا ايه بالظبط. وبعدين كمان باب المطبخ ده اتفتح ازاي؟ هو فاكر
انه كان قفله كويس. احمد وقتها قلق جدا وقرر يعمل اللي اي حد متعلم هيعمله. اشترى كاميرا مراقبة صغيرة بتشتغل بالواي فاي وحطها في الصالة فوق شاشة التلفزيون علشان تبقى كشفة اكبر جزء من الصالة، وبالاخص ابواب المطبخ والشقة والممر الصغير اللي بين الاوض. أول ليلة بعد ما ركب الكاميرا دخل ينام وهو حاطط الموبايل جنبه على الشاحن، وأول ما جات الساعة 3:15 الفجر جه على التليفون صوت إشعار جامد. الكاميرا لقطت حاجة بتتحرك في الصالة. أحمد اتنفض من السرير وفتح الابليكيشن وقلبه واقع في رجله، وبدأ يشوف البث المباشر للصالة. الصالة كانت ضلمة، بس طبعا الكاميرا فيها خاصية الرؤية الليلية، يعني بتبقى شايفة كل حاجة في الضلمة باللون الأبيض والأسود. أحمد لما بص ما بقاش مصدق عينه. باب المطبخ بيتفتح ببطء شديد وخرج منه طفل صغير لابس لبس كأنه رايح المدرسة، بنطلون قصير وقميص. الطفل ده فضل ماشي ببطء في الصالة، وفجأة وقف قدام الكاميرا بالظبط وبص فيها. عينيه في الكاميرا كانوا عبارة عن نقطتين صوت كبار ما فيهمش بياض، وفجأة وشه كشر والشاشة وشت وفصلت. الإرسال قطع، فأحمد قام بسرعة وجري على الصالة وولع الأنوار كلها. فضل يبص شمال ويمين وفي كل حتة مفيش حد، والشقة مقفولة زي ما هي بالترباس من جوه، فكان هيتجنن. جاب تسجيل الكاميرا علشان يشوفه تاني. أول ما وصل عند الحتة بتاعة الطفل وهو بيبص للكاميرا بدأ يكبر الصورة ويركز مع ملامحه، واتفاجئ إنها ملامح راجل عجوز مش ملامح طفل. وبالأخص أول ما كشر كأن الطفل لبسته روح تانية وقتها، وهو لسه بيبص ومركز التليفون هنج جامد لوحده. فصل وقاده لقى الفيديو اتمسح. فحص الكاميرا وحاول يجيبه تاني من عليها ملقاهوش. فأحمد ما كدبش خبر ونزل الصبح لبواب العمارة، اداله قرشين وقعد معاه على القهوة وقال له بقول لك يا عم محمد، هي الشقة اللي أنا قاعد فيها دي ايه اللي حصل فيها قبل ما اسكنها، ومين اللي سكنها قبلي؟ البواب وقتها اتلخبط ووشه جاب 100 لون وقال له لا يا بيه، دي كانت مكفولة بقالها يجي كام سنة. فأحمد قال له حلو، طيب صاحبها قافلها ليه بقاله كام سنة وتشطيبها لوكس وإيجارها حلو؟ البواب سكت شوية وبص حواليه ووطى صوته وقال بص يا باشا مهندس، انا هقول لك لانك صعبت عليا وشكلك راجل ابن حلال. الشقة دي من 7 سنين كان مأجرها راجل غريب الاطوار، كان دجال بس متداري في شكل شيخ بيعالج بالقرآن. والراجل ده فجأة اختفى هو وحفيده في ظروف غامضة، لا بقى بيظهر ولا بيبان له بيان. ولما الشرطة جت البيت بسبب يعني البلاغات من الجيران ان الراجل لا بيرد ولا بيظهر، الشرطة جات وكسروا الباب لانهم اتفاجئوا انهم بعد ما كسروا الرفاص الباب لسه مقفول من جوه، فده معناه ان الراجل جوه وجافل على نفسه. ولكن الغريب يا باشمهندس انهم لما دخلوا ما لقيوش اي حد في الشقة، كأن الشقة بلعتهم، ولقوا كل حاجة فيها مقلوبة ومتبهدلة، وكانت مليانة كتب بتتكلم عن السحر. ومن وقتها وأي حد بيجي ويسكن الشقة دي ما بيكملش فيها الشهر وبيمشي. وانت يا باشمهندس أحمد الشخص الرابع. فأحمد هنا فهم إن الموضوع مش مجرد عفاريت وبس، دي ليلة سودا ودجل وأرواح محبوسة. فقرر إنه هيلم حاجته ويمشي منين ما يلاقي شقة تانية، بس الكيان اللي في الشقة ما كانش عايزه يمشي. أحمد بالفعل دور على شقة تانية ولقى. الكلام ده كان يوم خميس. المهم في ليلة الخميس ده أحمد بدأ يجهز شنطته علشان يمشي تاني يوم، ولكن الساعة دقت 3 الفجر. الدنيا كانت هادية تماما، بس فجأة النور قطع في المنطقة كلها. فأحمد بسرعة طلع تليفونه وشغل الكشاف وبدأ يتحرك في الصالة بتوتر علشان يروح الأوضة ويقفل الشنطة. وهو ماشي سمع صوت عيل صغير بيضحك
وراه. لف بسرعة وبص بالكشاف، الصالة فاضية، وفجأة بدأ يظهر صوت حد بيتكلم. من الرعب والتوتر ما بقاش عارف الصوت جاي منين. كان صوت تقيل ومبحوح قوي، كان بيقول: ليه يا احمد؟ ليه؟ احنا ضايقناك في حاجة؟ عايز تمشي وتسيبنا ليه؟ فاحمد صرخ برعب وقال: مين انت؟ مين انت وعايز ايه؟ فالصوت بدأ يضحك ضحكة مرعبة وقال له: بص وراك هتلاقيني جنب شنطتك. فاحمد بدون وعي لف وبص ناحية الأوضة، ووقتها ملقاش حاجة جنب الشنطة، مفيش غير خيال أحمد نفسه اللي ظاهر بسبب الكشاف. ولكن في لحظة الحقيقة أحمد اكتشف إن الخيال اللي كان على الحيطة ده ما كانش ليه، لأنه كان واقف ثابت والخيال بيتحرك. الخيال ده قرب ناحية الشنطة وقفلها ولف بصله، وكان سواده شديد ومرعب، وبدأ ياخد شكل راجل بجلبية. وشه كان رمادي وعينه سودا وبيبص لأحمد ومبرق. وفي نفس اللحظة سمع من وراه صوت عيل بيضحك. لف وبص لقى خيال اسود لعيل صغير، وهو كمان خد شكل الطفل ونفس ملامح الراجل، ورفع صبعه وعمل كده. أحمد لف للراجل لقاه هو كمان بيعمل نفس الحركة، وكانوا عمالين يقربوا عليه ويضحكوا بشكل مرعب. فأحمد من الخوف والرعب اتجمد مكانه وفضل يصرخ ويقول: انتوا عايزين ايه مني؟ عايزين ايه؟ الحقوني الحقوني يا عالم. ومن الرعب وقع على الأرض وأغمى عليه، ومصحاش غير الفجر والأنوار حواليه مولعة وجنبه ناس بتحاول تفوقه. دول كانوا جيرانه، جم على صوته وهو بيصرخ ويستنجد بيهم، كسروا باب الشقة ودخلوا له. أحمد من الرعب قام جري وسابهم، وما خدش من الشقة لا هدوم ولا أي حاجة، ما خدش غير التليفون، ولحد النهاردة بيتعالج نفسيا من أثر الموقف ده. تفتكروا لو حد فيكو سكن الشقة دي هل هيقدر يعيش فيها؟ وهيعمل ايه علشان يسيطر على الوضع؟ عرفوني في الكومنتات. وبس كده يا ملوك، يا رب القصة تكون عجبتكم. لو شايفين انها تستحق اللايك ارزعوها لايك، ونتقابل مع بعض ان شاء الله في فيديو جديد. وبس كده، سلام.